قصيدة في مدح قبيلتي، تبون أقولها؟ بديت بخالقي جل جلاله، وصلى الله على محمد وآله، لعل الله يغفر لي ذنوبي، أسال الله غيره ما أساله، أسال اللي فتح بيبان عفوه عقب ما جاه عبده والتجاله، وعن شين الكلام أصون نفسي، وقود الفكر لبيوت الجزالة، وأسوي لي بيوت من تقيها، أسويها على هيئة رسالة، أوجهها لبني هاجر جميعا، بني عمي بلا استثناء حاله، ولا أبغى شيء منهم بس ودي أعد الطيب وأجدد وصاله، كريم في معانيها أكني، بخيل ما يفرط في رياله، إلى مني كتبت البيت الأول يجيني البيت الآخر في سهالة، ولا مني كتبته جات بيعه وقامت تنطوي طوي المحالة، وأنا لمن كتبت البيت أصونه ولا ناقد يجيني من خلاله، وقدام الجماهير الغفيرة على كل البيوت أعطي كفالة، عليها ختم بن علوش يعني علامة جودة وفحص الوكالة. وأنا لا من كتبت البيت أصونه ولا ناقد يجيني من خلاله، وقدام الجماهير الغفيرة على كل البيوت أعطي كفالة، عليها ختم بن علوش يعني علامة جودة وفحص الوكالة، ثمنها قولتن وش قلت فيها، في لحد قال قلها قلت هالة، سببها ما قريته في الجريدة، يقول ان الفخر سخف وخبالة، ضعيف ما درى ان المدح كايد، ولا ماشي يقول اللي سعاله، تعمق في الصحافة جعله هتلع، كتب له زاوية ولا مقالة، تعمق في الصحافة جعله هتلع، كتب له زاوية ولا مقالة، ضعيف ما درى ان المدح كايد، ولا حاشا يكون اللي سعاله، أبمدح ربعي طوال اليماني، وأعده كل ما وافق مجاله، يا ابوك الهاجر لمن مدحته يجي فيه انتفاضة واحتفاله، ولا منك مدحته وانت صادق نطل بشته ولا خلى عقاله، خلقنا الله لاهل الطيب قدوة، وكل صناف حنا مثاله، بعضنا لو تغدى ما تعشى، ومستانس ومتنومس وداله، يوضع كسرة العود الكبيرة على المدخن اليازان اشتعاله، يطيبهم عقب جنب السمينة، ولا من راح ضيف جاب داله، يرص الدين فوق الدين الأول إلين يسد دينه من حلاله، مخاسيره خوافيها على الله، رصيده في المراجل راس ماله، سلام الله علينا يا الهواجر، سلام نستحقه ونعناله. يرص الدين فوق الدين الأول إلين يسد دينه من حلاله، مخاسيره خوافيها على الله، رصيده في المراجل راس ماله، سلام الله علينا يا الهواجر، سلام نستحقه ونعناله، فحنا اللي نكرم من نصانا يمينه في الشحم عقب الفواله، وحنا اللي صداقتنا نقية بميل الوقت ولا باعتداله، وحنا اللي روابعنا قوية ضعيف الرابعة نرفع خماله، وحنا اللي نبين في الشدايد الى من الزمن شانت لياله، وحنا اللي حميانا سريعة ومنح الناس ناده طاب فاله، اجمال حمول في كل اللوازم حدانا لو برك للحمل شاله، وحنا اللي نقدر كل حاكم لعهدناه نوفي عهدنا له، مسمينا موحد ذا الجزيرة مليك ما يشكك في مقاله، الاسم خزن الظفر والاسم منه، وحنا كفو نسمه واحتماله، صدق عبد العزيز الله يبيحه، عسى الغفران والجنة مآله، ولا علم يجي من تحت حيده، لنا فعل وتواريخ ودلالة، لنا في جولة الأيام جولة، زمان فات جعله في قباله، ولو حنا شوي ما علينا زهمنا الجد الأول من جباله، يجي قحطان في لازم عبيده وترقاله عبيده وتحماله، إلى من ذار دخان الشنيعة معادينا رقاده ما هناله، وناخذ صوت في من نوينا وياخذ صوت في من نواله، ولا نطغى إلى منا قدرنا نخاف الله والدين حماله، عقب الله والدين الكرامة تنزهنا عن دروب النزالة، عوايدنا القديمة والجديدة أصالة مستمدة من أصالة، وكل فيه من الأجواد حقه، جنوبي نجد وبنجد وشماله، لنا أيام وأيام علينا كفانا الله من شر الجهالة، وقد حنا بعصر فيه نعمة عسى الشيطان يبطي في حباله، بفضل الله ثم سنة نبيه ودين ما دعانا للضلالة، وفي خير الخليج الله يديمه نعيم كل بونا في ظلاله، ركون العز فالست العواصم سلالة تنحدر منها سلالة، ولا يصلح أطول في كلام تكفينا قصاره عن طواله، نهايتها ومضمون ثمرتها يذم المدح رجل ما يناله، أنا أقول المراجل ما تكمل لراح العود ياتونك عياله، سلام الله علينا يا الهواجر، سلام نستحقه ونعناله. سلام. موقع القصيد www.alqsed.com.